نازل ب Clock Tower ونازل معي squad. على السريع سناولت سلاح وهجمت على الشباب، سناولت الاول وبربرته. شوفوا لي شو اللي صار، نزل معي واحد تاني وانا فكرته رفيقه للغالي، حرفيا سرق ال kill قدامي. وشوفوا لي هذا النوع من الناس، هذا النوع من الناس عنده ال kill اغلى من امه وابوه، يعني كان مستعد يموت المهم يسرق ال kill. المهم نوكته وفنشته ورحت لكمل على اللي بعده. شوفوا لي اخونا هون مفكر حاله برازيلي، مثل اللي عم يقول لي headshot اديلي، سناولته ب headshot بال Par Fal وصدقوني طيرت له راسه مثل الحمام. هون شفت اثنين عم يتخانقوا مع بعض فقلت لازم فك بيناتهم، سناولت الاول ب headshot ورحت لكمل على خصمه. لقيت بنت قدامي طيرت لها راسها وقلت لها يلا روحي نامي، ومن بعدها رحت لعندها وحطيت لها سيف طيبة قلبها. وهون اخونا راقد لعندي، سناولته ب headshot ين وقلت له مزح ما عندي، وبشت على رفيقه ومفكر حاله الشب البندوق. قلت له بدي اعمل لك حركة وبدي اطلع لك عيونك بالعرض والطول. وطبعا عشان ما انسى المتابعين شو بيحبوا رح احط لكم فقرة الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعة. على السريع طلعت سلاحي وقلت له اجالك عمك شامي، ومن بعدها غدروني وصحوني رفقاتي ونزلت قتلت الاخير وكان اسمه شادي. وهيك بنكون قضينا على ال squad كامل. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.